مناديل. بتعلق؟ ايوه بتعلق. بتعلق؟ ده كان وشك يعني؟ ايوه. انا بعرف اسكولها بقى. لا جت عليا. مناديل ومناديل يعني. عاد مناديل. عتسو. جراب مظبوطة؟ هتخفف أصلا ولا إيه؟ هتبان؟ ما هي المشكلة يعني احط لك على بقك يعني في ايه؟ هات مناديل. إيه يا عم؟ خليها ما يصدش بس. اللي انت بتعمله ده حد يقول له حاجة طب انا بغلى حد يقول له حاجة. معلش. هو اللي انت بتعمله ده بس انا ما عملتش حاجه. هو عملت حاجة؟ طب هو في تشتغل انت نفسك ده؟ بتلكك له يعني ولا ايه؟ بتلكك؟ ما وش عليا ميه. لسه ما رشش عليك حاجه انت بتتهيأ. أنت بتتهيأ يعني ولا إيه؟ خلاص بقى يا اسطى بقى تعالى يا يا اسطى صاحبي. احنا يا اسطى في ايه يا اسطى؟ ما تبديش معاك انا واقف بقالي ساعه بحلقها. كده بقى مش شايف صح؟ ايه؟ هات مناديل. هات له مناديل يا اسطى بعدين. أنا مضطرد ولا حلو إيه؟ حط لك على بقك. ده؟ حط لك على بقك خلاص ها؟ بقى بس. خلاص هو بس. اللي انت بتعمله ده حقك على دماغي يا عم. ما معكش فلوس تدفع ولا ايه؟ عمال يوش عليا ميه. خلاص يا عم بقى، خلاص خلاص. خلاص بقى ما يصدش. في ايه يا عم؟ ايه اللي في ايه يا عم؟ لك جنبي خلاص يا صاحبي. مناديل ايه؟ 500 خلاص. جبت له 500 منديل عايز ايه تاني؟ امسح ده. اجري